السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، كيفكم؟ إن شاء الله طيبين. طبعا اليوم جبنا لكم أكلة رهيبة جميلة اسمها الشخشوخة. طبعا جابت لنا الشخشوخة هذه الخالة أنيسة. أنتم ما عارفين إيش معنات أنيسة؟ يعني الجمال، الطباخة، يعني كل حاجة في الخالة أنيسة الله يحفظها إن شاء الله. طبعا وفرت لنا هذه الشخشوخة. طبعا معنا هنا فخذ الكويس على الدجاجة. معنا هنا هذه الحاجات اللي أنا ما عرفت إيش هي. هل هو خبز؟ هل هي يعني أشياء أنا ما عرفت إيش هذه، بس بنجربها مع بعض. خلوكم معايا نقول بسم الله. طبعا معنا هذه اللحمة، طبعا هذه الفرشيطة ما أدري ليش حطيت هذا. طبعا هذا معنا هذا القشر. طبعا أول مرة بآكل الشخشوخة، أول مرة في حياتي من جد، يعني أول مرة. طبعا معنا البسباس، يعني تاكله بلا قولون تكمل بقولون. بسم الله. والله كيف تاكلوها يا شباب؟ شوفوا هذه اللحمة، فخذ اللحمة هذه. وهذا أنا ما أدري إيش هذا، اكتبوا لي في التعليقات إيش هذا، هل هو خبز أو إيش؟ نذوقه بسم الله. لا والله، والفصيفصة اسمها الحمص، والكمان حمص فيه. هذا الشيء اللي ما عرفت إيش هو يا شباب، اكتبوا لي بالله هذا إيش؟ الشخشوخة هي عبارة عن إيش؟ لحمة، وهذا إيش؟ شخشوخة طاحت. طبعا معانا افري كمان، تاكلوها مع افري وانا نشربها مع الحليب. صراحة يا خالة أنيسة ايش اقول لك؟ كأنه زودت الحار شوية. يا خالة أنيسة زودتيها كثير، بس والله طعمها رهيب. شوف مع اللحمة. طبعا احنا ناكل في يدنا كذا في يدك كذا، ما ناكل في فرشيطة، ناكل بيدنا. شوف كذا وتضرب هكا. البنة تخرج هكا. بسم الله طبعا والحمد لله، وشكرا لخالة أنيسة، وطعمها رهيب الشخشوخة. واكتبوا لنا في التعليقات ايش نجرب، نخلي خالة أنيسة. خالة أنيسة يعني وجدي نفسك، تزيدي كمان يعني أكلات. خالة أنيسة بس كنا زودت الحار شوية وانا فيني القولون يعني شوية. تمام شباب، لا تنسون اللايك والمتابعة، وتحيا الشخشوخة، ما ادري الشخشوخة، وتحيا طبخات خالة أنيسة، ولايك علشان خالة أنيسة عشان ما تزعل، ونشجع أكلاتها. وناخذ قطعة من الفخذ، واحدة من الرشتة. وش نسوي؟ تاكل؟ لا آكل أنا. يلا شباب أحبكم.